حابب أخبرك يا صديقي عن منصة مختلفة عن باقي المنصات. هاي المنصة بتعطيك مميزات ما بتتمتع فيها بغير منصات، منصة بيت جيت. طبعا شباب، هلا أنا أسباب ترشيحي لهي المنصة: رسوم التداول spot صفر، رسوم التداول ال future منخفض جدا. بالإضافة إذا استخدمت هاي المنصة على اللابتوب بتدعم اللغة العربية، وبالإضافة لهيك ما بتحتاج أي توثيق من أي دولة، وبالإضافة فيها ميزة copy trade، الميزة الشهيرة اللي بتهم الأشخاص الكثيرين الانشغال. يعني أنت بتقدر تتداول وتربح وأنت نايم، أو إذا كان عندك شغل ضروري. صديقي بصراحة أنت بتشوف شخص بتوثق بصفقاته، بتعمل له ربط حسابك بحسابه ومتابعة، بيصير ينسخ الصفقات ويفتح الصفقة ويسكرها. طبعا صديقي بالإضافة ما معه أي صلاحية من المنصة ليسحب من حسابك، يعني صديقي بالإضافة لأمان حسابك. وطبعا هالمنصة هي غير محظورة بأي دولة، يعني صديقي بتدعم جميع الدول، وبالإضافة موجود فيها كل العملات الرقمية. وإذا كنت وصلت معي لهالنقطة ألف تحية وشكر لك صديقي. إذا كنت بتفضل أهم الصفقات الاستثمارية المرابحة أكثر من 500%، انضم لي على الرابط اللي بأسفل الفيديو. لا تنسى تدعمني بالاشتراك وتفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد.